تخيلوا أنفسكم في القرن الثالث عشر الميلادي، حيث تتصارع القوى الكبرى في الشرق والغرب من أجل السيطرة على الأراضي المقدسة، وعلى رأسها مدينة القدس. وسط غبار المعارك وقسوة الأيام، ظهر قائد كان يشع بنجمه في سماء التاريخ الإسلامي. إنه الملك الصالح نجم الدين أيوب، القائد الذي أصر على أن الله أكبر من كل خطر، وأن القدس لا تساوم. الملك الصالح نجم الدين أيوب هو أحد سلاطين الدولة الأيوبية، وقد اشتهر بقوة إرادته وحنكته السياسية والعسكرية. عندما تولى زمام الأمور لم تكن الظروف مثالية. كانت الدولة الأيوبية تواجه التحديات من الداخل والانقسامات بين الحكام، إضافة إلى خطر الصليبيين الذي لا يزال مستمرا في المنطقة. لكن نجم الدين لم يكن رجلا يقبل الاستسلام. أدرك أن استرداد القدس لن يتحقق إلا بإصلاح الداخل وتقوية الجيش، فعمد أولا إلى استعادة وحدة الدولة الأيوبية، محققا تحالفات بين القوى المتصارعة. ثم بدأ بإصلاحات واسعة النطاق لتقوية الاقتصاد ورفع كفاءة الجيش. ولأنه كان يعرف أن المعركة القادمة ستكون شرسة، ركز على تدريب القوات تدريبا مميزا وجلب الأسلحة المتطورة في ذلك الوقت. وفي العام 1244 جاءته الفرصة الذهبية. اجتمعت قوات الصالح مع قبائل الخوارزمية الذين كانوا قد طردوا من أراضيهم، وأصبحوا مستعدين للقتال إلى جانب المسلمين. هذا التحالف بين الجيش الأيوبي وقوات الخوارزمية كان بداية الانطلاق نحو القدس. كانت المعارك في غاية الشراسة، لكن الملك الصالح أدارها بذكاء عسكري بالغ، وواجه الصليبيين في معركة غزة الحاسمة، تلك المعركة التي أسفرت عن انتصار تاريخي مميز. وبعد هذا النصر دخل المسلمون القدس وهزموا الحامية الصليبية فيها. بعد أكثر من 4 عقود على فقدانها، عادت القدس إلى يد المسلمين تحت قيادة الملك الصالح نجم الدين أيوب. كانت لحظة انتصار ليست فقط لأنها استردت أرضا مقدسة، ولكن لأنها أعادت الأمل للأمة المتفرقة وجمعت شملها تحت راية واحدة. لكن قصة الملك الصالح لا تنتهي عند هذا الحد. رغم مرضه ومعاناته، استمر في إدارة شؤون الدولة، مؤكدا أن القدس ليست مجرد مدينة، بل رمز للكفاح والصمود. كان يسهر الليالي يناقش خطط الدفاع والسياسة والعدالة، حتى لحظة وفاته عام 1249، تاركا وراءه إرثا من العزة والكرامة. اليوم عندما نتحدث عن الملك الصالح نجم الدين أيوب، فإننا نتحدث عن رجل يمثل المعنى الحقيقي للإصرار والتضحية. قد تكون حياته مليئة بالتحديات، لكن إرادته التي لا تقهر جعلت منه واحدا من أعظم الشخصيات في تاريخ الإسلام.